ابيعوني العجل. شوف نوصل لك الميساج انايا مرحبا، ما تبقاش عندي انايا حيت انا كنت صيدت وما بغيتش حتى واحد يتصيد. دونك انا نوصل لك غير الميساج تفهم البروسيس كيفاش وتوكلوا على الله. واخا انا نعاود لكم دابا البلان كيفاش. تبعوا معايا الدراري، تبعوا معايا البنات. دابا انت ملي تمشي تاخذ كريدي مع هاد البنكه، انا غنعاودها باش تدخل لك هنا. تمشي تاخذ كريدي عند البنكه تعطيوك جوج حوايج، تعطيوك الفلوس. تحيه لخويا عز الدين من الجزائر، خويا والله يدوز داكشي مزيان، والله يسالي داك الافه اللي كاينه تمايا، وان شاء الله توليو بخير. تحيه. تمشي عند البنكه تعطيوك جوج حوايج. الحاجه الاولى هي الفلوس، الحاجه الثانيه هي الوقت. جوج حوايج مزيان. دابا انت ملي تمشي عند البنكه تقول عطيني 25 مليون، تبع معايا مزيان اصاحبي في هذه. تمشي عندها تقول عطيني 25 مليون، تقول لك مرحبا عندك 25 مليون. تقول لك غنحسب لك لوطو دانتيري هو 5.5% تي تي سي، واخا هما تيدويو لك اش تي مزيان. واحد القضيه اخرى باش بين قوسين، كاين شي بنكات يقول لك واش بغيتي طو فيكس ولا طو فاريابل. ما ندخلش في الديتاي، سيو ديما الطو فيكس، ديما عزل لو طو فيكس، ما تمشيش لو طو فاريابل. دونك هذه بلا ما ندخل في الديتاي ديالها حيت غتاخذ ديال الوقت بزاف، ولا شي نهار ندوي فيها بوحدها. عندك يقول لك اسيدي نحسبوا لك 5.5 تي تي سي مثلا، واخا تدوي مع الاش تي طو فيكس مزيان. واحد اللعيبه ما تيقولوش تقول لك لا بريم داسيرونس واحد 0.75 حتى ل 1%، خذ انت 1%. يعني انت تقول لي انت داك الاجمالي ديال الكريدي لو طو دانتيري ديالو هو 6.11%، يعني 25 مليون لو طو دانتيري انويال كل عام مضروبه في 0.065، يعني 100% جات هي 16250. اشني معنى 16250 باش نفهموها مزيان؟ نقسموها على 12 عطاتني هي 1354. اشني 1354؟ تبع معايا. انا ياسين جيتي عندي قلت لي ياسين سلفني واحد 25 مليون، نقول لك مرحبا هاكا 25 مليون. شوف شحال من شهر غتبقى عندك 25 مليون؟ شحال من شهر غتبقى عندك 25 مليون؟ غتبقى عندي واحد 24 شهر، عامين. 24 شهر. شوف كل شهر غتعطيني 1354 صافي مزيانه. شوف وما غتسالي ديك 24 شهر غتفضي 20 مليون ديالي. بمعنى اخر انا بحال كاين لك دوك الفلوس، عطيتك الوقت، عطيتك المده ديال 24 شهر وترد لي دوك الفلوس، وهذاك الوقت انت تتخلص ليا عليه. غندوزو لحاجه اخرى. الناس اللي تياخذوا الكريدي هما الناس اللي تيعرفوا يخدموا بالكريدي. كيفاش؟ ما ندويش على مساله الكريدي انها حلال ولا حرام، هي حرام بلا ما نبقاو ندويو عليها، لا يختلف اثنان فيها. ولكن انا داك الكريدي ديال 25 مليون تنخلص عليه في الشهر 1354. تنخلص عليه ماشي من الكابيتال عباد الله، ما تنخلص من ديك 20 مليون. ديك 25 مليون باقا 25 مليون غنردها لمواليها كما هي. تنخلص عليه 1354. 1354 هو الثمن باش كاري انا داك الكريدي. كاري دوك الفلوس، كاريهم ما دياليش، كاريهم ونظم المولاهم. دابا ديك 1354 شكون هما الناس اللي تيعرفوا يخدموا بالكريدي؟ هو الناس اللي هذيك 1354 تيجيب هو هذاك الكريدي تيجيب ب 2000 درهم 3000 درهم 4000 درهم. ديك الساعه تمشي للبنكه تعطيها 1354. هادو هما الناس اللي تيعرفوا يخدموا بالكريدي. واش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ فهمتوا الفيلم ولا ما فهمتوش؟ يعني خاص داك الفلوس اللي انت كاري بيهم دوك الفلوس الاخرين، لا فهمتوني من الاول، راه خاصك تجيب كثر منهم. واش واضحه ولا ما واضحاش؟
بحال راه عندك الفلوس السلام عليكم بحال داك السوم. دابا البنكه نرجعوا للطابلو دامورتيسمون. دابا البنكه عندها واحد المعطيات. اش تقول الناس من تيدخلوا في الكريدي تيدخل مثلا خدا كريدي على حساب 25 عام تيضاف فيه سيدي تضاف فيه واحد 10 سنين 12 عام تقول لك نخلص الكريدي. البنكه مايقله طن تقول علاش اخويا انا ما ناخذش لي زانتيري ديالي هما الاولين. الا لاحظتوا معايا في هذا الطابلو دامورتيسمون ديال واحد فونكسيونير ليطا واحد السيد كان داز معايا في الكونسلطاسيون كان خدا واحد الكريدي تقريبا جو بونسي 20 مليون وي على باين على حسابنا. انا غنقلب الكاميرا باش نبقاوش داويين خاوين نديرو داكشي ملموس. واخا تبع معايا هانتوما تبعوا معايا دابا الاولاد تبعوا معايا البنات. دابا شي ستيلو هنا دابا في هاد لا دات ديشيونس الاولى يعني الطريطه الاولى تتبان الطريطه الاولى الاش تي تي سي ما تسوقوش له. نشوفوا انا هادي 5154.02 شوف شحال فيها ديال لي زانتيري شوف شحال فيها ديال الكابيتال مزيان. الخوت من تنقولوا الكابيتال هو ديك 25 مليون اللي خديتي شحال نقصتي منها فهمتيني. شحال نقصتي منها يعني الى نقصت بحال دابا هنايا 3308 يعني ديك 20 مليون ولا ديك 25 مليون على حساب حنا الكيدي اللي قلنا ديال الابيطه هذا هو الكابيتال اللي كنتي خديتي معلم نقص منه 3308 مزيان. دابا هذا وليت نقص لك من الكابيتال سمعتيني. دابا تخيل معايا وانت اصلا خلصتي هذاك وخلصتي لي زانتيري ديال 1836 يعني حتى هي نقص 1836. الا جينا نحسبوا هاد 1836 باش ما نتلفكمش هذا سميتو لو كابيتال ريستوندو غنهونكم باش نهونكم الا دخلت الكابيتال ريستوندو غادي نهونكم. واش واضح ولا نعاود هذا الفيلم ولا ما فهمتوا والو؟ قولوا لي دابا بغيتكم تفهموا هذا الفيلم. الا فهمتوا هذا الفيلم سالينا ما تبقاش البنكه تقصر معاك ما تبقاش تصيدك. العصابه فهمتوا شي لعيبه؟ واش واضح البلان؟ ما فهمنا والو مزيان واضح. واخا انا نمشي معاك. شوف انا غنمشي معاك دابا حيت كاين في لو طابلو دامورتيسمون واحد 5 ليزيليمون خصو يكونوا معروفين. كاين لا دات ديشيونس ولا النيميرو ديشيونس كاين لي زانتيري كاين لو مونطون تي تي سي وكاين الكابيتال رومبورسي وكاين لو كابيتال ريستوندو. مزيان انا غنقلب لكم اللعيبات باش تبان لكم الفيلم. خذوا 5 لي زيليمون المهمين. كاين نيميرو ديشيونس ولا لا ديشيونس هي هذه. كاين المونطون ديال البريستاسيون ولا المونطون ديال الطريطه اللي مخلص في الشهر. كاين لي زانتيري ياك المونطون دو بريستاسيون هو لو ميم دونك كاين لو كابيتال رومبورسي كل كابيتال ريستون دو سميتو كابيتال ريستون دو le verbe devoir le capital restant dû. اشنو هو لو كابيتال ريستون دو؟ هو اللي فيه داكشي اللي خديت من عند البنكه. بحال هاد السيد كان خدا 20 مليون وهذا سي ان فونكسيونير ديتا. هذا سي ان فونكسيونير ديتا هذا خدام في الدوله. هذا يعني داولي واحد الثمن تيكون كونفونسيوني يعني لو طيح بزاف عنده.
خدا 20 مليون ياك، المده جو بونس خدا على 7 سنين، نرجع للطابلو جو بونس 7 سنين 7 سنين، وغيردها بهاد ب 34 مليون اونص. يعني شحال زادت عليه سيدي. حنا نحسبوا حنا نديرو حنا شويه تكلاخ شويه. ردها سيدي هذه هي ب 345 155 ناقص 20 مليون داو معاه البنكة 154,000 درهم. دونك داو معاه في مدة 7 سنين. هذا شوف هذا سي ان فونكسيونير ناقصين ليه الثمن مزيان. دونك يعني ثمن طايح باش حاسبين لهاد السيد. بلوس تيحسبوا لك في الاول تيقول لك واحد 3500 ديال الفري دوسي. بلوس تيقول لك اسيدي واش فيك ما تخلص دابا ولا ما تخلصش. تقول ما فيا ما نخلص دابا. تو كندير لك واحد ديفيري ديال واحد 3000 درهم ديال 2 موا. انت وليتي مخلص مخلص كريدي ديال 20 مليون، مخلص 20 مليون وزيد على 15 مليون اخرى. واش فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ لي زاجيو هذا شي واحد فاعينو البنكه بلي زاجيو. البنك ينفع والكريدي كيفوك. واخويا اش نقول لك انا، بحال ضربتي لي بغيتي الكريدي تيفوك، بحال هضرتي كامل ضربتي ليا في الزيرو. اش نقول لك؟ شوف في هاد الحياه تبقاو قرارات، وكل واحد ياخذ القرارات يوصلوا لواحد النتائج. انا خويا درت واحد اللعيبات وصلوا لي واحد النتائج نبارطاجيهم معاكم. بنادم تيقلب على الطريق السهله وسميتو بيس، هو داخل على الطريق السهل. انا ما سوقيش وانا خويا انا تخلقت باش نتمامد. انا خاصني نتمام. انا ياسين تخلقت باش كاين مشكل تنبقى نتقاتل معاه تنوصل لوبجيكتيف ديالي، تنريح تنشرب بابايا بحال هكا تنفكر بحال هكا تنقول اشنو كاين ياسين من بعد. مشكل اخر باش نتقاتل مع مو عاوتاني. انا تخلقت بحال هكا. انا بحال هكا. انا بعدا دخلتي للشومان دو في ديالي غتلقى على الشومان دو في نيميرو 9. انا تخلقت نكون ليدر مقاتل، ديما مقاتل مع الناس. ممكن شي واحد تيقلب على السهل اخوت كريدي وكذا. والكريدي اخوت ابا حرام قلت لكم الكريدي اللي تيعرف يخدم به الا كنتي انت كما شرحت لكم قبيله هذيك 25 مليون. حيت دويت على كريدي ديال 20 مليون ديال هذا السيد اللي كاين هنا، دويت على كريدي اخوت ديال 25 مليون ديال الباتما، حيت الاغلبيه تياخذ كريدي ديال الباتما. الا كان داك الكريدي تيدخل لك كثر في الشهر كثر من هذيك 1300 درهم، ماشي ديال الطريطه، ديال المده اللي عاطينك فيها هذوك الفلوس. اللي ما فهمش شنو قلت يرجع اللايف من الاولاني. ديال المده اللي عاطينك فيها هذوك الفلوس، الا ما كنتيش غتدخل اكثر من ديك 1300 درهم سي با لا بين. كاين شي واحد مثلا ديك الباسما غادي يشدها يكري 3000 درهم مثلا، كاين 3000 درهم غنشد سيدي غنحسب احشاكم نحسب 1300 درهم. دابا حسابات تندير الحسابات العبيطين. 1300 درهم في الكابيتال شحال سيدي؟ غنحسب لامورتيسمون ديال هاد الباسما في الكابيتال ديالها. غنحسب سيدي واحد 1000 درهم، 1000 درهم جدي نامبورت كو 1000 درهم ولا 1200، دي واحد 1200 درهم. جاتني الباسما طلعت ليا في الشهر 2500 درهم. كريتها 3000 درهم راني رابح مزيان طحن، ما كاينش مشكل. كريتها بقل من 3000 درهم راني كاين لاصه. هذا هو البلان. وبلا ما ندوي اخو شوف الكريدي حرام. انا شوف تورقت زيرتي تخربقتي حسبها مزيان. انا باش خشبت باش نقول له تاهم باش تصيد كنت نقول لك له تاهم الزنقاوي. المهم هذا هو البلان. عرفتي سخنت
الوغ خوتي صافا قلت ايوا المحاربه مع الله ورسوله وبالتالي عدم التوفيق في الحياه. متفق معك متفق معك. ندوي معاك شويه في علم الطاقه. كاين واحد القانون حط الله في الارض سميتو قانون الاستحقاق. القانون الاستحقاق هذا واحد القانون خصك تبحثوا عليه وقلبوا عليه مزيان. هادشي اللي تعيشوا نتايا دابا انك حوايج تستحقهم نتايا، هذا هو الاستحقاق ديالك، هو اللي تعيش دابا، او قانون الاستحقاق او قانون الكارما. الكريدي يقتل الاستحقاق. تبعتي معايا؟ الكريدي ربا يقتل الاستحقاق. دونك الا كان عندك واحد الاستحقاق زوين يقدر يتهول لك مع الكريدي. دونك هذا من الناحيه الروحانيه. من الناحيه الرياضيه حسب اخويا مزيان، قوتها مع الله تعالى وماتيماتيكمون بعدا في الدنيا خوج مزيان. ياسين خويا كيدير باش تكبر بيزنس مزيان ولا لا؟ على حسب اخويا اشرف خويا، على حسب هادشي اللي شرحت لك دابا الا عرفتي تخدم به. يعني انا ما تعطينيش مزيان ولا لا، عطيني دي دوني نشوف قدامي. جيب لي انايا ان بيزنس بلان ديال داك البيزنس ديالك. الا خديتي كريدي فين غادي تزيد؟ نقدر نقول خويا شحال غتخلص للبنكه هادشي باش نقدر نناقش مع خويا. دونك انا كنت نناقش معاك مزيان ولا لا، نقول لك مزيان ولا نقول لك لا. دونك نبيعك العجل. وعليكم السلام ايمان. وعليكم السلام. C'était le frère des terrains moins chers sur Casablanca. Aucune idée والله. moins cher ما يزقلوهمش. نقدر نقول لك شوف لي بيريفيري ولا شنو نقول لك شوف دار بوعزة طامايس واخا دار بوعزة طامايس سيدي حاجه. شنو نقول لك انا؟ هذه لا زون اللي نقدر نميتيزي انا نقول لك اثمنه كاينه شويه مزيانه مازال دار بوعزة طامايس باقا شويه. دار بوعزة كنت في واحد البروجي، كنت باغي ناخذ واحد لابارتمون 95 متر. عرفتي بشحال حسبوها ليا؟ قولوا بشحال باقا جديده. قولوا بشحال؟ قولوا 145 مليون. 145 مليون. باش نحسب لي واحد 700 ديال 1 مليون 45. بارتما فيها 95 متر. 1 مليون 45 فوا 0.07 ديال الفائده النوطير. عاد زيد واحد 10 مليون ديال النوطير. عاد زيد الاسد ديالها كتبت 10 مليون ديال النوطير و 1 مليون 45 الثمن ديال البارتما. طلع ليا ب 155 مليون باش نأسسها تقريبا ب 21 مليون. طلع ليا ب 175 مليون. 175 مليون ديفيزيت بام خاصني على الاقل نكريها في الشهر ب 15000 درهم. باش لي فايد سانديك على الاقل خاصني نكريها ب 15000 درهم باش عندي واحد الحساب عجيب. ومع الاقل خاصني نكريها ب 15000 درهم. ملي درت لي شوت ديالي ديال ديك البلاصه لقيتها الماكس البلافون 9000 درهم. طوب شي حاجه يا بالسلامه سي 12000 درهم. شي حاجه بشخ. دونك انفستيسمون ما خدامش ليا 200%. دونك مرحبا اون كونسلطاسيون. مرحبا خاصني ندوز بعدا الناس بعدا اللي عندي صيفطات لي البنت عرفتي شحال من واحد. والله ما تنقطع. عرفتي لي كونسلطاسيون والله الا الولاد تنعطلوا لهم لي رونديفو ما تنقطعش. سا دوموند لينيرجي. بنت رايح مع شي واحد في كونسلطاسيون خاصني نريح معاه في كونسلطاسيون. خاصني نصاب مع دماغي مزيان. ميم هو ما تيسولش انا تنسول. يعني تا ديك الساعه الله بلي تريح معاه خاصني السيد خصو يخرج واو
عامر بهذاك الباكاج اللي عندي خصني نبارطاجي معاه. دونك وما تنقدرش، هادشي ياخذ ليا بوكو دينيرجي، وما تنبغيش نكون شويه باسيف في الكونسيل، نكون زعما واخا نعم اخويا اش عندك هذيك صافي يلا الله يعاون، لا ندوي خصني نبقى نجبد معاه وكذا، وشنو تدير وشنو وصلتي في هادي، باش نحس براسي راني مزيان، راني وصلت ليه الميساج مزيان. خوتنا انا ماشي باش نبيع لي كونسلطاسيون، دونك لي كونسلطاسيون كانوا طلبوا لي ناس دونك تاخذ من وقتك باش تعطيه هوايا في الوقت ديالو. دونك كنت دي كونسلطاسيون فابور كنت فابور عرفتي فابور تنديرها ما يخلص حتى شي واحد شي حاجه، لان ما التليفون تيعيط ليا بالعشيه شي واحد الو سلام بخير لاباس عليك، او انا تنحلم ندير شركه، اخويا دير هكا واختي دير هكا، انت مازال مالك باقي ما تزوجتيش ان شاء الله واحد بارك. اما الناس دابا تعيط لك كونسلطاسيون سي هذاك الشيء مفصل، تجي عندك خويا انا عندي طن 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 وبغيت طن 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 طن، تقول لي طن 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 طن، تقول السلام عليكم الله يحفظك الوالدين تبارك الله عليك سالينا. دونك هذا هو الفرق ديال وبنادم تيبغي شي حاجه خصو يخلص عليها، تعطيه اون فالور. انا كتاب الا عطيتو الكادو ماشي بحال مشيتي شريتي انت فلوسك. تضحكوا الوغ الخوت، نتمنى تكونوا استفدتوا معنا شويه في هذا اللايف. تبارك الله عليكم، وانا غنمشي دابا نتحرك في حالي، تهلاو لي فراسكم، والله ما سخيت بكم، ولكن انا بغيت نمشي ندير شي السونات. تهلاو لي فراسكم وتبارك الله عليكم، ونشوفكم في شي لعيبه اخرى، وانا هاد اللايف ندير لي سيف باش لا شي واحد يرجع ليه. تهلاو لي فراسكم.